لو عملت دراسة نوم قبل كده والدكتور قالك إنك محتاج تعمل عملية جراحية أو إنك تستخدم جهاز السي باب عشان تقدر تتنفس بطريقة كويسة وإنت نايم، جهاز الفم أو الأورال أبلاينس هو البديل للعلاجات التقليدية الغير مريحة. بالعكس، ده هو الفيرست تشويس اوف تريتمنت أو الاختيار الأول للعلاج بحسب الأمريكان سليب أسوسيشن أو الجمعية الأمريكية لطب النوم، وبيكون حتى مكتوب في أول اختيار ليك في الريبورت أو التقرير اللي بيجي بعد دراسة النوم. الأورال أبلاينس بيكون عبارة عن قطعتين مصنعين من البلاستيك، بيكون هو ده شكله بالظبط. في قطعة بتلبس على الأسنان اللي فوق، وفي قطعة بتلبس على الأسنان اللي تحت، وبيثبت الفك في وضعية معينة بتسمح بالتنفس الطبيعي بدون انسداد أو شخير. حسن جودة نومك وتخلص من الشعور الدائم بالإرهاق والنعاس، واستمتع بنوم هادئ تماما من دون شخير.